الحمد لله. الحمد لله علي ذات عظيم صفات سميع سماد كبير الشان جليل القدر في ذكر وطالب جليل البرهان فخيم الاسم عزيز الحلم كثير الغفران جميل الثناء جزيل العطاء مجيب داعي من الإحسان سليم الحساب شديد العقاب عليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث للأسود والأحمر المنعوت بالشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه على المخلص عرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك حسنة وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكبير وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحب الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله واجعلوا في طلبها توكلوا عليه فإن الله يحب المتوكلين وادعوه فإن ربكم مجيب داع واستغفروا يمددكم بأموال وبنين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخلين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم من آيات الذكر الحكيم أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسل بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصي ما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والقحط والمرض والألم اسمه مكتوب مشفوع مرفوع منقوش في اللوح والقلم سيد العرب والعجم جسمه مقدس معطر مطهر منور في البيت والحرام شمس وحاب بدر الدجى نور الهدى صدرنا كهف الورى مصباح ظلم جميل الشيم شفيع الأمم صاحب الجود والكرم والله عاصم وجبريل خاتم والبراق مركب والمعراج السفر والسدرة المنتهى مقام وقاب قوسين مطلوب والمطلوب مقصود والمقصود موجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفيع المذنبين ونيس الغريبين رحمة العالمين راحة العاشقين مراد المشتاقين الشمس العربين سراج السالكين مصباح المقربين أحب الفقراء والغرباء والمساكين سيد الثقلين بالحرمين إمام القبلتين وسيدتنا في الدارين وقاب قوسين محبوب رب المشرقين ورب المغربين جد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بنور جماله صلوا عليه وآله وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد من صلى وصام وعلى آل سيدنا ومولانا محمد بعدد من قال وقام وعلى آله وعلى أصحابه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين خصوصا على خير البشر بعد الأنبياء بالتحقيق أمير المؤمنين أبو بكر الصديق رضي الله تعالى وعلى مزين المنبر والمحراب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وعلى كامل الحياء والإيمان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى وعلى مزهر العجائب والغرائب
أمير المؤمنين علي بن طالب كرم الله وجهه، وحمزة أسد الله وأسد رسوله رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للعباس ولد مغفرة ظاهرة ولا طولة لا تغادر ذنبا. الله في أصحابي لا تتخذوا من مال غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وخير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم، والسلطان المسلم ذو الله في الأرض منال السلطان لا في الأرض. والله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. سفرنا سمكي ما بين خالد أنا ما في بس يد فورد كيلو فرنديزم وبعلونا شان بانكي مختك بقى صن بدوار لا سياسة مونس بدوار لا سياسة مونس